كونك كبحال بوس فرو دابا في الاطلس في ايموجا هو هاز بالراب ديال الاطلس حتى غتهز بالراب ديال وجده ديال الشرق. هذه نصيحه دراغانوف قبل ما نكمل هاد الرياكشن. فين هو الكليب؟ نتوما قولوا لي هو داير الكليب. انا درت غا مسخوط انا دراغون بول دراغا ها هو مابقاش فيه الجهد يدير. المهم لايك علاش حيت هو وافا ارتيست صافي سيت ان ارتيست. واحد النهار المورفين سكر هو ينسى هو يكلاشي في تويتر. حيت المورفين فاش كان عنده تويتر قبل ما تحيدو لي مرتو قبل ما يحيدو هو يمسح القلاوي كله كان ولا كيدار مع كلشي. هو راه كيكون سكران حتى كيشكر شي واحد وها هما يحيدوا لي التليفون. كان واحد النهار سكران وي كلاشي دراغانوف وقع في جوابات لي حليم التصويره ديال هذاك اللي مغني مع شكون بوشناق وقال لهم دراغانوف زعما كيشبه بوشناق. ودراغانوف حتى هو يدير واحد البلان واعر مشى عنده الانستغرام سكرينه داير لي فولو قال لي انت داير لي فولو كتعاير فيا. مورفين هو تلقى حباش قال لي ماشي انا اللي داير لك فولو قال لي الدراري اللي شاد لي الانستغرام انا ما شادش الانستغرام. شو الشراب والقهوه شو الخيبره. كان كلاش واعر يكون زعما كنت كلاشا دراغانوف مع مورفين كنتمنى الكلاش يكون مورفين راه العالميه راه انا اللي شهرتو مورفين راه العالميه. رفيق بوبكر هذا ماشي يا استاذه ياك رفيق بوبكر هذا اكيد هو مع الاكتئاب ومع المخدرات زعما الاكتئاب يؤدي للمخدرات. واش لصقتي ليا في الكاي ديال بصح قاتي ليا في الكاي قاتي ليا في جات مع هذا البيرسوناج حتى هو مدمن على الشراب وكذا جات مع البيرسوناج كاي قاتي ليا في الكاي. انا غا هو كيدوي معاه هو فهمتوا الكليب كيدير حل واحد وغادي نخاطي نموك غنخرجك من اللجان. كيدوي على الاكتئاب كيدوي على ديك البيرسوناج السلبيه اللي في الانسان حيت الانسان كيتولد بجو بدو بيرسوناج يا كيتفقوا لك وكيمشيو معاك للسعاده وكتعيش وكتخدم وكتقرا يا واحد كيكون كيغلب على واحد وكيخليك في دوامه الاكتئاب. الانسان بدو بيرسوناج عنده عقلو على هاد الكلمات الدراري حيت من بعد راه عمرها ما تقالش وعمرها ما غتقال. الانسان عنده جوج شخصيات كتولد معاه شخصيه شريره وشخصيه باغا تقرا وباغا وانت كتشوف الله عز وجل اللي عطاك النعمه ديال الحب الغير وعطاك واحد النعمه ديال زعما عادي وكذا كتغلب ديك الشخصيه وكيولي انسان زوين. علاش كتشوفوا بزاف ديال ولاد القحاب راحت بزاف جراتو مع الشخصيه ديال الكليب اللي دار دراغانوف. من بعد انا جيت نشرح لكم تم بو خرج ليا من دفلتو فيها ريحت البير راه صاحبي سميتو ريحه البير راك واخا شي ممثله صاحبي قولوا لي راه تمثيله هذا الدراري شوفوا ريحه البير كيفاش خرجت من الكليب القلاوي. العالمية دروج درية العالمية كليب ديال دراغانوف واه واعر بزاف اصاحبي كيخدم يا هو يا هو غيزيد يدور غيزيد يبان تما والله انت احسن رابر في المغرب بالله وكان غابر وغيدور غيبان هنا واو بين في الكليب رفيق بوب كده او تاني سكراميل ماشي نفس لي بارامتر بين لبسي ديالي خاصو بشي غايبين ديالي خاصو بشي جوني فيرسي هاديك نقتل لي سونتيمون كل نهار في اللينك شاب حسني في الفيلم واشب حسني وانا طالع دابي سنين مازال سي با فيني كيسانوني هيرز في الحابطة وزبت الليلة خابطة خلي الشبيبة ناشطة
ما كانش اللي طاب طاب خرج في الحلم نقول لك كوكو شري قاسينا بوكو نشوف الفيتشر ماشي في الريترو ما كانش بلان سوكو ماشي حجرة ماشي روبو جمع طعمك غي توبو منسينا لبكاني طالة بيترو ما عرفناش نصوبو مش على سبرت وطالة ديبي مقنيني هم بين الدابين شكون لي معايا وشكون سبابي رميت السير وتوزديت بابي سديت قلبي صافي شلت الدولي طافي حيت في دربي طلام لي غانم وقلبي لالي عانم سديت قلبي صافي شلت الدولي طافي حيت في دربي طلام لي غانم وقلبي لالي عالم ما طمعش في تروفي واي يفوز خلوزي خاص لي الزام ولي اوزي راح مروكي ساسو موفي بقينا كود كود سوليد صحبي مشي لكو قبل كوفيد خلي بلاستيكي كوبي فات البيز انا الفوبي عرف راسي انا فوجيف وخا كان عرف من المونجيف صافي انا مار من الهموم لاد مقاود ومسموم ديما كاين واخا نبالي كابسون تعرفني مي جاي من لاكسون بابا هادي وانا طارزون صافي ما بقيتش بيتي كارسون عيش نغوج كيرجع غير ليكو باك مضاربي ما نروحو ليكو توحشت لي عاش في ليكول طلعو لي في كاري ليكوت شيري جيني فاجيني كوت سكت توحشت راسي كيكونت صغري داز كامل كيريكو والموري فيك سيليكون مش عارس برتو طالع ديبي رامنيني هم بين الدابين شكون لي معايا وشكون سبابي رميت السير وتوزديت بابي سديت قلبي صافي شلت الدولي طافي حيت في دربي طلعملي غانم وقلبي لالي عانم سديت قلبي صافي شلت الدولي طافي حيت في دربي طلعملي غانم وقلبي لالي عانم تراك واعر ولا ما عرفتش انا في واحد الظرفيه اللي خاصني نسمعو تراك واعر ما دراغانو زعما فنان مبدع النصيحه الاولى اللي كانت هي اللي غتبقى هي يرجع لوجده ويدي مع البلانات ديالو تما غيزيد يبدع اكثر من هوك بحال شي فرقه موسيقيه في الجاز في امريكان سافرت نيويورك ورجعت القريه ديالها وداش داكشي من نيويورك وغادي تخرج حتى هي رجع شي لوجده غتهز بالراب ديال الشرق كيما هاز بوست فلو بالراب ديال الاطلس انا كنصح وغنعاودو التراك والله حتى غنعاودو الدراري